To the crib, light the block, I pray to Jesus. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم يوسف، حياكم الله في مقطع جديد. طبعا قبل أي شيء، رمضان كريم، ينعاد عليكم صحة وسلامة، كل عام وانتم بخير إن شاء الله، يا ربي يتقبل صيامكم ويتقبل أجركم. طبعا رجعنا لكم مرة ثالثة، المقطع الثالث خلال هذا الشهر، مستمرين إن شاء الله بدون انقطاع، كل أسبوع أو مقطع. فاليوم رجعنا الببجي، طبعا season جديد نزل امس، فاليوم راح نجربه. كان مجربه، فراح نجربه وياكم مرة ثالثه. Royal Pass راح يروح يوم السبت عقب باكر، فراح شحنه ان شاء الله، راح طب وياكم وشحنه وياكم يوم السبت، فتراقبوا المقطع. واليوم راح نطب لي season جديد، mode علاء الدين النازل امس. فقبل لا نبدا، لا تنسوا ال like والاشتراك، صلى على محمد، قناتي بالتيك توك بال bio، اخوان فلسطين. Let's go. Okay dude، طبينا هسه على ببجي، خلينا نوريكم هسه الاشياء اللي جميلة جدا. عندك هذا طور علاء الدين، طور خرافي. طبعا شوف شوف، تنزل لك بوابة من هنا وبوابة من بعيد بالجهة الثانية، قلعة بيها loot اسطوري. عندك هاي انتقال، وعندك هنا loot، هاي الكنز، وعندك البساط صحيح مال علاء الدين، عندك هاي من تفوز ترقص وياك قنبلة، قنبلة تشمرها يطلع لك هذا ويظل يرقص، بحيث اذا بشرك واحد ما تقدر ترمي عليه، يكتلك بسهولة. طبعا ال Royal Pass راح ينتهي عقب باكر يوم السبت، اللي هو بدأ يوم 14/1 وراح ينتهي يوم 16/3، اللي هو عقب باكر. هسه خلينا نبدي اول game، فقبل لا نبدي ال like والاشتراك، صلى على محمد و let's go. شوفوا ولد، شوفوا الجمال، طول. عندنا امريكان كافي، بس منين تبدي هي؟ لا، عندها القنبلة، هاي القنبلة، عندك هاي مالت الانتقال، عندك هنا البساط السحري، عندك هاي الجزيرة. المهم خلينا بدينا. Here go. طبعا هاي قدامنا، هاي اول وحدة وذيك الثانية وحدة، هي الاثنين. طبعا تبدي هنا عندك هواي شغلات، يعني سفينة تبدي من هناك، يعني اشياء رهيبة. بس قبل نبدي، بس تطلع قبل ننزل. Let's go. اول ناس ننزل، نعطيها عمود اللحية. طبينا طبينا طبينا، شنو الصوت؟ يلا خلنا ننزلوا ناس طبيعية هسه بالزاوية أحسن. لا والله نزل، اكو نزل، لا ما يمنا ما يمنا، نزل ثاني، لا نزل ماكو سلاح في كيسي ناس. الأول ابن ابوي، اطلع لي اقوى العفاريت، اطلع. راح ناخذ ثلاثة. Location. كناس. Mark the location. لا يوسف، هلا، اذا نفس اسم يوسف. وين راح؟ Thank you. راح هناك. ولك انت ميت ميت، يعني تلبد عني ما تلبد، انت ميت ميت. اخاف على بوقه. والله وينك؟ هلا يوسف، بس Help! اكو واحد يا ولد. قتلون غدا. I need a weapon. مش مقتلون غدا. حلو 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 حلو. شنو سلاح؟ اكو واحد؟ لا، اكو ثلاثة امسين. Awesome. واحد واحد واحد، ابلع. كلام من على اليوم يوم. يلا واحد واحد لكم، واحد لكم، واحد واحد، يلا بسرعة بسرعة. يلا وين بعد؟ بعد next next، يلا next. يلا next next، اللي بعده، يلا اللي بعده، اللي بعده. بس افتهم هذا وين هو. قابه هنا، قابه. خرب يومه. لو لاعب لو صدق لاعب، لو مواجهنا وجه لوجه قلت. هي همسنا نزلنا بكان بخير، بخير. حاويات منطقة راقية الها يعني جمهورها والها واحد يحب، يعني مو تنزلون بمكان بنائي بالصحراء مدري وين. شو الاول؟ شو الاول؟ يلا. اوه اكو ناس، اكو ناس، اكو ناس. اكبر دليل على انه اكو ناس. PKC. اكبر دليل على انه اكو ناس. okay ايش خلنا ناخذه؟ لا خلينا ناخذه احسن، احسن بهواي من ال PKC. ال PKC الى اوقات، هسه احنا ما نحتاج PKC، نحتاج سلاح رش، وعندنا سلاح من المناطق البعيدة، فأورنا في السليم. اعتقد هذا bot، ما اعتقد لاعب. يلا let's go let's go، امشي. وين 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 وين؟ والله لاعب. لا لا، team كامل يا ولد. Awesome. رقم زين لا بأس به. على من ترمي، على من ترمي، رحم الوالديك على من ترمي. ذاك واحد والله. مرة ثانية لا تندق، لا تندق بيه. الله لا لا لا، بعد يذب حارقة. هذه كلها اعتقد يا اخي ماكو حماس، مناوب، ما تحس بحماس اذا هم مناوب. هذا بالنسبة لي لعب نايم. من تاترو من انا تاترو لعب نايم. امشي امشي انا اسوق. شنو هاي؟ رمح. اسمع شنو هاي؟ وين طيرني؟ oh my، oh what the hell، what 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 what. والله تو ادري انا. والله صراحة ببجي ابدعت، ابدعت والله. شنو هاي؟ رمح شلون خب طيحة. والله nice nice صراحة، nice nice، cool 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 على حسب الأصول. سريحة النيس. جوجو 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 جو رامر شبرده. بس وين نروح احنا؟ نروح العماير. انا عدت العماير، يجي العماير اجلده جلد. خلص بنزينها يا ولد. بغينا بكت نقلنا بنزين او اوكسيان، ما ادري صح، نروح ناخذها صدق. ما ادري شو العلامة مالت الترجيع، راح ناخذها احسن لنا. دورنا بنزين ونتعب، بس ما يخلص هسه، بس خلنا نوصل نباص. هذا فنان. هذا خلصت بنزين. هسه مستحيل تلقالك بنزين. دائما بالعادة انت تلوث بيت. والله لقينا، والله لقينا. والله ما اتوقع نلقى، بس ما يخاف، اهم شي لقينا. صراحة اتوقعت راح احسب لك من هنا للخمسة، جيت خير ما على خير، ما جيت اروح ادش واروح. 1 2 5، ما ادري. لازم احسب لكم 5. هو دروب على بوك. والله هناك ناس ماكو. هلا وهلا ومسهلة وحي الله ومسهلة وحي الله. عندي سوى اثنين انا. اللي هذا اطلع برا، تعال هولا، اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا. حلو. عندنا اوم. هل تعرف معنى كلمة اوم؟ اصعد اصعد سبيك اصعد. زين على ما اصعد. Marked a location. وين هذا؟ برا، بس ما يخالف راح نروم. واحد. ايش بيها يا عمي؟ خرعني. انا شنو راح نروح؟ راح نروح نمر بعماير خاف بيها ناس يعني، وبعدين نرجع. ولو لا خل نروح قبل السيارة ما بيها بنزين اصلا. متوازين احنا، السيارة ما بيها بنزين اصلا. جيب هاي بيها بنزين. تعال خلينا نبدل هاي، هاي نطبق هاي هيك، نبدل هاي، نصعد بهاي. يلا اصعد. هاي بيها بنزين يا عمي. يلا نروح هنا. اوه اكو ناس. Let's go let's go، انا اريد ناس. Marked a location. والله يا ولدي والله يلعبون كأنها والله. واذا انا عندي scope 8 اوم، فنطبق هنا. اللي بعض بسط سحري هناك مدمر محترق، ما فيش احد طلع. نبوش لو لا؟ والله من هذا؟ ما قاعد اطلع، ما قاعد اشوفهم. من هناك هم بهاي العمارة، اكيد بالعمارة كبيرة مستحيل مو. جزوني يا ولد. Let's go, let's go. امشي. سيور سيور سيور. صخر، روح صعد. صخر وجه. صعد. الله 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 الله. Zone zone, let's go. حلوة حلوة بطل. حلو loot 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 loot، let's go. Loot يخبل، بس كون ما نموت. عندنا loot، عندنا sniper، يعني كل شيء عندنا، بس كون زربة الأسد. هاي كانت عايزة بعد. نعبر جسر وراح الجبل. انا بعالج سيارة ورانا، سيارة ورانا. ليش شفت انا واحد هنا؟ انا واقف. لا Marked a دراجة. vehicle. Marked a location. Marked a location. Watch out! السيارة هنا. امشي امشي قدام الناس، امشي امشي. يا قاعد نلعب لا تدز. ما ادري احسه مطي يا اخي، ما ادري ليش احسه مطي. ماكو. Marked a location. والله صدق اكو ناس. وين هذا؟ وينه؟ ذوك ذوك. يباك سيارة سيارة. الدار هذا هنا. بالأوبن. هلا ليفت ليفت. ابلع. Let's fight together. ابلع. Awesome. لك ابلع. Thanks. شلون الزوم؟ انا قتلته انا. هذا هو. وايد العمر اللي عنده، عنده امها، عنده ام هاي. خلنا نعالج. لا علق علق والله يا اخي، خرب يوم ال حرامات. شلون افتر يا اخي، افتر افتر هيك قاعد انزل وافتر. حرامات والله، خوش game كان. نعمة نعمة. دعاء ثلاثي. شو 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 يقول لك؟ قناص الماء هو شو؟ شوف القناص يسيطر في أرانغل وأقصى 10 أعداء وتسبب في 1430 من الضرر، أفضل سجل 11 من الاستبعادات. القناص الماهر أقصى العدو من مسافة 257 متر من الأمتار، أفضل سجل من 317 من الأمتار. حقق استبعاد ثلاثي في أرانغل 49 من المرات. تعلم حبيبي، تعلم تعلم. Okay شباب، طبعا كان جلد اسطوري game، يعني حرفيا ممتاز، بس لو بعد عايز لو فايز بال game صير اسطوري. احتمال نرجع مقطع جديد ويا ال team، واحتمال بعدي، فالله كريم. بعد رمضان طويل ان شاء الله. ما ينتهي المقطع، لا تنسون ال like والاشتراك، وقناة التيك توك بالوصف، وصلى الله على محمد، وودعناكم. السلام عليكم.